فرانسيسكا إذا ناطرتيني لأتشكرك لأنه خليتيني. إذا بعرف إنك عم تشوفي منالي يا ويلك عم تفهمي؟ فهميني أنت عن شو عم تحكي؟ ما قالك منال؟ ليش ضربتيني؟ ما قالك منال عن علاقتنا؟ أنا وياك كنا سوا، أنا وياه طلعنا مع بعض أكثر من مرة. أي منال فرانسيسكا عن شو عم تحكي؟ ما بعرف شو عم تخبصي، قصدك منال حبيبي؟ منال مانو حبيبك، منال مانو إلك، منال إلي. روحي واسألي، خلينا نشوف إذا عنده الشجاعة لينكر هالشي. شو عم تحكي؟ شو عم تقولي؟ ما عم بفهم عليكي أبداً. من كل عقلك عم تقولي إنك على علاقة مع منال؟ شو جناتي أنت؟ هو مانو إلك، أنا اللي بحبه وما رح أتركه. بتعرفي أنت شو؟ أنت وحدة تافهة، أنت وحدة حقيرة وسبب كل المشاكل. خلصنا بقى خلصي ولا كلمة. وانت ما بتعرفي قديش انا مرة مهمة. عن جد عن جد مفكرة انه رح يختارك إليك بدالي؟ عن جد شي بضحك. انت شو عم تحكي؟ طلعي فيني، فكرتيني رح صدق انك انت كنتي مع حبيبي منال؟ شو هو مانو حبيبك؟ وإذا بتضلي عم تحكي هيك رح تاكلي كفتاني. بعدي عن منال احسن ما يصير شي ما يعجبك. كلارا ابوكي هلا مات وانا بحبه لمنال، وانا الي الحق اكمل حياتي مع مين ما بدي وانا اخترته، فهمي كلارا؟ انت مستوعبه شو عم تقولي؟ ايه، وهلا انت صار لازم تستوعبي. انت المره اللي كان عم يطلع معها منال؟ معقول؟ قلت لك انا اللي كنت وانا اللي رح ابقى، وانت ما دخلك بحياتي من اليوم. مرتاحين لحد ما اجيتي لحياتنا وخربتيها، عم تطلعي بطريقي وتخربي لي حياتي كل الوقت. بابا عرف كل شي، عرف انه كنتوا مع بعضكم، ما ومشان هيك كان بده يطلقك، ولهيك انتي قتلتي. انا ما قتلت حدا،